Yo les stagiaires. Donc اليوم غادي نبداو ب NTP. Donc غادي نخدمو sur Illustrator et sur After Effects l'animation تاع un logo depuis le dessin ديالو حتى l'animation ديالو. ندوزو لا براتيك نتمنى يعجبكم. Donc on continue. كيما قلت لكم on va travailler sur un logo. هذا اللوغو téléchargيناه من internet et on va le dessiner هي الاولى. Et en plus غادي ندوزو l'After Effects pour faire une animation. Ça marche l'animation غادي تكون simple. Donc la première chose اللي غادي نمشي هو غادي نمشي Illustrator. Comme ça je vais commencer le travail ديالي. Donc sur Illustrator je vais créer un espace de travail اللي غادي نخدم فيه. Donc l'espace de travail généralement اللي عنده هاد la version بحالي انا عزيز عليا نخدم bien sûr en pixel parce que c'est pour le web mais كنخدم على 2000 sur 2000 pour les logos 2000 sur 2000 pixels pour les logos. بالنسبه لهنايا باش ما تنساوش ديما في لي لوغو ديالنا الا كانت شي حاجه غادي تخدم pour l'animation pour la vidéo c'est-à-dire كيخصنا كيخصنا شنو سميتو نديرو RVB l'écran 72 et كنخليو par défaut. On fait créer. Très bien. Donc maintenant on dit l'espace de travail ديالي اللي غادي نخدم فيه. L'espace de travail ديالي bien sûr علاش درت 2000 sur 2000 باش يكون عندي l'espace الكافي باش نخدم الخدمه ديالي et en même temps c'est vectoriel sur Illustrator ما تخافوش. مي هاد الخدمه بالنسبه اللي ما تخدموش بIllustrator vous pouvez aussi la faire sur Photoshop. Donc je vais prendre انا هاد le logo ديالي je le dépose ici et غادي نبدا نخدم عليه. Je vais dessiner فوق من هاد le logo ومن بعد غادي نحطو هنا. Donc qu'est-ce que je vais faire? Je vais zoomer. La première chose هو غادي نكليكي ليه et في les propriétés ديال اللوجيسيال ديالي اللي عندهم لا فيرسيون قديمه راه هاد les propriétés هادو كاينين الفوق. Donc je vais cliquer sur incorporer comme ça ما يبقاش عندي داك الاكس كيديرونجيني في الخدمه. Et après je vais venir et dessiner فوق من هاد لو لوغو. مي قبل ما نديسيني باش ما يعذبنيش غادي ندير له القفل لو راكورسي ديالو يعني ان كادنا باش ما يبقاش يتحرك بحال هكا. لو راكورسي ديالو كونترول جوج ولا اللي عنده الماك كوموند جوج. ولكن باش تشوفوها بعينيكم غادي نمشي لي كالك اي غادي تجيو شفتوا هذا هو لو كالك ديالي وغادي نكليكي هنايا في هذا القنت الخاوي ici. Je fais un cadenas donc دابا ما كيبقاش يتحرك. Et je crée un nouveau calque هنايا. تقدروا تخدموا بلا ما تكريو un nouveau calque mais انا je préfère créer un nouveau calque بحال Photoshop. Donc je crée un nouveau calque, je zoome et je commence mon dessin. Donc كيفاش ندير لهاد البي هادي كتبان لي بانها سهله سواء نخدم بان تراسي سواء نخدم بان ريكتانجل. انا غادي نخدم ان ريكتانجل. Voilà, bien sûr, un rectangle. Et je vais dessiner la taille ديال هذا en rectangle. Voilà. Comme ça. Et غادي نجبدو حتى يوصل لهنايا. رجعت l'outil de sélection, bien sûr. Et maintenant, غادي نحاول ندير ليه l'arrondi. Donc je clique هنايا على la flèche de sélection direct. غادي نكليكي على هاد النقيطات اللي كيكونوا هنايا هاد les petits points et je glisse pour avoir ديك la forme arrondie. Très bien. Donc d'abord عندي la forme arrondie اللي je crois غادي تنفعني باش نصاوب تقريبا كاع هاد لي فورم هادي et aussi هادي. Donc je continue. هنا شنو كيبان ليا؟ كيبان لي ان سيركل. دونك غادي نحاول نديسيني لو سيركل ديالي. غناخد اون اليبس غادي ندير بحال هكا. دونك بيان سور كنكليكي وكنبقى مرك على شيفت باش تبقى عندي ان سيركل اكزاكت. غادي نشوف واش هذا سي ان سيركل اكزاكت ولا لا. دونك جو تير بيان سور الا بغينا نحركو لو سيركل ديالنا ما حدنا مركين على لا سوري بلس شيفت نقدر ندير اسباس ونقدر نحرك باش نعاود نغوبوزيسيوني لو ديسان ديالي. دونك غادي ندير بحال هكا تقريبا راه سي ان سيركل اكزاكت سي بيان. غادي يجيني نيشان ايسي. فوالا جو لو مي كوم سا. دونك باش نقدر نرسم تحت منه دابا غادي نقص لوباسيتي ديال هاد لا كولور ديالي اللي هي دابا عندي البيض هنا. دونك دون لي بروبريتي ايسي عندي لوباسيتي. دونك غادي ندير لوباسيتي غادي نقصها بحال هكا 50% كوم سا نقدر نشوف داكشي اللي تحت منها. اي جو ريديسين ان اوتر سيركل. دونك لو سيركل ديالي غادي نشوف واش بحال هكا. تري بيان. دونك هاد لو سيركل دخلاني ماشي ان سيركل كوريكت مي ان سيركل اللي ديفورمي اون فادير. دونك جو في لاشي شيفت ما غاديش نبقى مرك عليها في الكلافيي غادي نحاول انا نصاوب هنا لو سيركل ديالي. دونك ا بو بري سا افيك لي فليش دو كلافيي ندير واحد الضربه لتحت سي سوبر. فوالا. دونك دابا ما بقى ليا الا ندير باث فايندر بالنسبه لهاد الجوج هادو باش يولي عندي لو ديسان ديالي. دونك جو سيليكسيون لي دو جوفغ لا فونيتر ديال باث فايندر اللي هي هادي. اللي ما لقاهاش عنده هنايا يقدر يمشي لفونيتر ويقلب على باث فايندر اللي هي ماجيسكول كونترول اف 9.
دونك سهله دونك يمكن لكم تمشيو ليها. جو سيليكسيون هاد لي دو وكندير لو دوزيام مود. عندي لو بروميير مود اللي هو اديسيون زائد، دوزيام مود اللي هو سوستراكسيون ناقص، وحده تنقص من وحده، ديما الفوقانيه كتنقص من التحتانيه. هادي التداخل لانترسيكسيون، اي بيان سور هادي ليكسكلوزيون سيتادير كتخلي غير داكشي اللي بيناتهم. انا غادي نخدم بالثانيه. سي جو كليك على الثانيه باف، ها هو تقطع لي هاد لو بتي مورسو بوحدو وخوا منه هذاك كونترول زد. دونك دابا عندي لو مورسو ديالي نسيليكسيونيهم بجوج. جو كليك سور اي et غادي ناخذ une couleur. pour l'instant غير pour le dessin ديالي غادي ندير n'importe quelle couleur. غادي ندير غير le rouge باش يبان ليا شنو كندير. très bien. donc pour l'instant et aussi هذا كليكي عليه ونرد له l'opacité 100%. très bien. donc عندي la lettre P ديالي. je continue. دابا خصني نرسم هاد ال L. هاد ال L سهله. غادي ندير Alt وغادي نجر غير هادي pour la dupliquer comme ça. très bien. غادي نخدم بلي فليش الكلافي ديالي. فوالا جو زوم باش كنزوميو الت وديك لا موليت ديال السوري ديك الرويضه الوسطانيه. سينو اللي ما عندوش يقدر يزومي بكونترول ز اي بلس كونترول بلس. اي فوالا. دونك دابا عندي ال ديالي. بالنسبه لها لي دو فورم غادي نمشي ليهم دابا النيت. غادي ندوبليكي عاوتاني هادي غادي نحطها هكا. فوالا. غادي نعاود ندوبليكيها بالت وكنجبد. فوالا. اي مانتنون جو سيليكسيون افيك لوتي دو سيليكسيون ديريكت. هادو بجوجهم بحال هكا. اي غادي نطلعهم بحال هكا حتى يوصلوا اون فادير كوم سا سي بيان. ça marche. et je reviens l'outil de sélection ديالي. دابا خاصني هاد لا فورم هادي اللي هنايا. هاد لا فورم ماشي صعيبه. غادي نحاول نخدمها بلا بلوم مي جو بو اوسي نخدمها بان كاري. دونك كنحاول نخلي نبسط عليكم الامور. غادي نخدم بان كاري. دونك جو برون ان اوتر كاري. غادي نجي هنا من الجنب كوم سا اي جو غليس حتى لهاد لاباس وابخي غادي ننزل حتى لهنا. دونك فوالا انا صوبت هادي. دونك دابا غادي نحاول ندير لي زاروندي ديالي باش تكون عندي ديك لا فورم. غادي نسيليكسيوني هذا شيفت زائد هذا كوم سا ندير لهم ان سول اي يونيك اروندي باش يعطيوني واحد لاروندي صغيور بحال هنا. اي ابخي نسيليكسيوني هاد الجوج التحتانيين بحال هكا وغادي ندير ان اروندي يكون كبير بحال هكا باش يعطيني ديك لا فورم ديالي. فوالا تري بيان. ونرد ليه لوباسيتي 100% عاوتاني باش تشوفوه 100% اي سا مارش. اوكي. دابا بقى ليا هاد لا فورم. كنظن بان هاد الجي هادي ولا بلوتو الجي بحالها بحال هاد البي. يعني باش ما نضيعش انا الوقت نسيليكسيوني هادو بجوج الت. غادي نكليكي ونجر نزيد شيفت باش تمشي في لو ميم اونغل. فوالا. اي مانتنون انا طلقت من لو كلافيي. جو في ان كليك دروا ترانسفورماسيون اي جو كليك سور ميروار. ميغوار يعني باش تقلب هادي بالعكس اوريزونتالمون او فيرتيكالمون. انا غادي ندير فيرتيكالمون اي جو في اوكي. تري بيان. دابا اليد بلي فليش ديالي ديال السوري ديال الكلافي بلوتو غادي نحاول نبلاصي هاد البي. نضرب واحد الضربه الفوق. فوالا سي با مال مزيان. تيبان لي بان فيها غير هذا شي شويه صغير. دونك كنكليكي عليه كنزيد شيفت باش ما تخسرليش لا فورم. كونترول زد نو من هنا. فوالا هذيك شيفت واحد شويه. فوالا تري بيان. دونك بحال هكا سي سوبر. دابا بقى ليا غير هاد لارك هذا اللي كاين هنايا نصاوبوه بشي طريقه. غادي نقلبوا على الطريقه السهله باش نقدروا نصاوبوا بحال هاد لارك هذا. دونك كيفاش غادي نديروا ليه تو سامبلومون غادي نسيليكسيونيو لوتي دو سيليكسيون بلون هنايا لا فليش بلونش اي غادي نحاول نسوبريمي من هاد البي هاد ثلاثه ديال النقيطات التحتانيين بلوتو غير هاد النقطه هادي. جو كليك سور هاد لو بوين اي جو سوبريم. عاوتاني جو كليك اي جو سوبريم. لو بوت هو انه يبقى عندي هاد البلاصه هادي هكا محلوله بحال هكا. دونك كيسكو جو في فير غادي نحاول ابتداء من هاد البلاصه هادي نرسم هذا مي هاد المره اليد ديال لا بلوم. دونك غادي نحاولوا نخدموا بلا بلوم شي شويه. بيان سور دابا نديروا ابري دي تي بي على لا بلوم بالنسبه للناس اللي عندهم مشاكل في لا بلوم. مي بور لانستون المهم عندنا ماشي هو كيفاش نرسموا هاد الشيء. انا هذا غير باش يكون عندنا ان توتوريال كومبلي. مي لو بوت ديالنا هو لانيماسيون اليوم. سا مارش يعني تقدروا تهزوا شي حاجه موجوده اوسي. دونك جو برون لا بلوم ديالي. je viens je clique هنايا et je continue le dessin ديالي من هنا. دونك غادي نجي حتى لهنا. je fais un clic. غادي نجي حتى لا مواتي. ديما فاش يكون عندكم في لا بلوم شي نصف دائره سيروا للنص ديالها. ان فادير هذا هو النص. كنكليكي وكنجبد هكا كنبقى غادي حتى كنوصل لا فورم اللي عجبتني. شتوها. دونك جو لاش. دابا راه الا جيت لهنا راه بوحدها تقريبا هاد لا فورم غادي تصاوب. لاحظتوها انا ما مكليكي على والو. دابا غير بلا سوري ديالي كنحركها. دونك الا جيت لهنا تلاحظوا الا درنا النصف دائره الاولى صحيح
النصف دائره، الكمال هاد النصف دائره كتجينا صحيح بوحدها. دونك جو كليك اي مانتنون غادي نحاول ماشي نسدها هنا، مي غادي ندير شويه اتساع باش نقدر في لانيماسيون ديالي نخدم في خاطري. دونك تاك غادي نجي حتى لهنا، تاك غادي نجي عاوتاني اوسي حتى لهنا تقريبا فين كاين هاد لو بوين هذا نجي موازي معاه. تاك اي مانتنون نمشي كيما قلنا النص ديال نصف دائره. جو كليك اي غادي نجبد نيشان اليمين. فوالا الا تصاوبت لي النصف دائره ديالي هنايا اوتوماتيكمون، ماشي هنا بيان سور مي هنا في حدا هاد النقطه هادي، هنا غادي تعطيني صحيح. ودابا نسد هاد النصف دائره ديالي. تيبقاو عندنا كيلكو بوتيت زامبيرفيكسيون، يعني هنايا لاحظتوا شويه ديال المشاكل كنصلحوهم بواحد الطريقه سهله، اللي هو الا مشيتو هنا لي زوتي ديالكم بيان سور الا عندكم هاد لي زوتي هكا بالطول، انا عزيز عليا مولف لي فيرسيون القدام كنبرك على هادي باش كيعطيوني هكا، انا مولفهم هكا. دونك غادي نمشيو لوتي ديالنا ايسي فين كاين الكريون، هاد لوتي ديال الكريون، وغادي نمشيو اوتي اروندي، ها هو لاروندي. بيان سور اللي عنده شي فيرسيون بشي لغه واحده اخرى يشوف غير هاد شنو سميتو لو لوغو ديالها وغادي يلقاه. دونك جو كليك سور لاروندي، غادي نعاود نرجع لوتي دو سيليكسيون، نسيليكسيوني هذا، جو كليك سور لوتي اروندي. ودابا الا جينا ودرت غير بحال هكا بلا سوري ديالي كيتصلح داك لاروندي، شتوه كنكليكي ونجبد كيتصلح داك لاروندي. تري بيان. غنمشي للجهه الاخرى ايسي اوسي كنجبد كيتصلح لاروندي بوحدو، نعاودها هنايا كنجبد كنكليكي وكنجبد اي فوالا. تري بيان. دابا عندنا هاد لو تراسي ديالنا هنايا وعندنا لاريير بلون. لاريير بلون ما بقيناش محتاجين له، مي قبل ما غادي نكمل الخدمه ديالي غادي نحاول كل حاجه نحطها في بلاصتها. سيتادير عندي هاد الدائره ديال الجي بغيتها في كالك بوحدها، عندي هاد الخط هذا كله اللي نزل بحال هكا بغيتو في كالك بوحدو، عندي هذا زائد هاد جوج بغيتو في كالك بوحدو، عندي هذا في كالك بوحدو، هذا في كالك بوحدو، اي هذا في كالك بوحدو باش نقدر ندير لانيماسيون ديالي مزيان. دونك كومون جو في فير، غادي نبدا نبارطاجي هادشي كل حاجه في كالكها. سيتادير وغادي نحاول كلهم ديكومبوزيهم باش ما يبقاش عندي المشكل ديال لي زاروندي. سيتادير غادي نبدا باول حاجه بهذا الخط ديال البي، جو كليك دوسو، كنديرو كونترول اكس باش كنديرو له كوبي، كندير نوفو كالك وغادي ندير له كونترول اف ماشي كونترول في، كونترول اف يعني فرونتال ولا فرونت، سيتادير باش يتحط في بلاصتو وفوق من كل شيء. تري بيان، هو تحط هنا وغادي نسميه هذا الكالك رقم 3، شتوه غادي نسميه انا واحد ولا نسميه بي واحد. دونك هاد الثاني هذا تا هو كونترول اكس نوفو كالك كونترول اف وغادي نسميه دوبل كليك بي جوج. فوالا نرجع للكالك ديالي، نعاود نكليكي على هذا كونترول اكس نوفو كالك كونترول اف دوبل كليك على السميه غادي نسميه ال حيت فيه غير ال وحده. غادي نجي لهاد واحد جوج ثلاثه البلوك ديالنا غادي ندير له كونترول اكس وغادي ندير نوفو دوسيي نوفو كالك بليتو كونترول اف وغادي نسميه بلوك. غادي نجي لهاد الجي هادي فيها جي لونغ وجي غادي نسميو ولا جي واحد جي جوج حتى هي ماشي مشكل. دونك غنكليكي على هاد الخط الكبير غادي ندير كونترول اكس غندير نوفو كالك وندير كونترول اف. بقى ليا غير نسمي بعدا دوبل كليك غادي نسميها جي واحد، وهذا الكالك اللي بقات فيه غير ديك الدائره ديال الجي غادي ندير فيه جي جوج اي فوالا. دونك بقى عندي الكالك التحتاني هذا غير لاريير بلون. راه مهم انهم يتبارطاجاو بحال هكا. الا خدمتو في فوتوشوب راه سي يا با دو بروبليم باسكو اصلا هو كنديرو نوفو كالك في اي حاجه، ولكن هنايا خاصنا تو سامبلومون كل حاجه نحطوها في لو كالك ديالها كوم سا سور افتر افكت كتكون عندنا لا بوسيبيليتي اننا نتحكموا في كل كالك بوحدو. الا رسمتو كلشي في كالك واحد يا با دو بوسيبيليتي. دونك شنو غادي ندير قبل ما ندوز لتما من بعد في ان اوتر توتون ان شاء الله نشرح لكم كيفاش ديروا باش هاد لي زاروندي ما يخسرولكمش، ولكن انا باش نسهل عليا الخدمه دابا غادي نوريكم واحد الطريقه سهله. الا مشيت زوميت دابا في هذا كيمشي لي لاغوندي لاحظتوه. دونك شنو غادي ندير انا غادي بويسكو صافي تفاهمت مع راسي وعجبني هادشي غادي نكليكي على هادشي كله غادي نمشيو لاوبجي فورم باسكو سي اون فورم ماشي ان تراسي وغادي نديرو ديكومبوزي لا فورم.
Très bien. وما تنساوش فاش سيليكسيونيهم كاملين عندك وديروا كليك دغوا اسوسيي لحقاش غادي تاسوسيونا في ان جروب. الا درت هكا اسوسيي غادي تجمعوا ليا في جروب واحد. لا انا بغيتهم يبقاو ديسوسي، بغيتهم يبقاو هكا. دونك كيسكو جو في فيغ، غادي نسيليكسيوني كلشي اللي هنايا، غادي نجليسيهم هنا الوسط، وغادي نحاول نكبر لا طاي اللي عجبتني انا، اون فادير كوم سا، اي جو لي مي او ميليو. دونك غادي ندير سي با سا لو ميليو، غادي ننزل واحد شويه. بيان سور نقدر ندير الينيي مي جو فو با. غادي ندير اي هي لا بيبيت باش نسرقوا اون كولور. دونك جو برون هاد لا كولور هادي. اي مانتنون انا عندي لو لوغو ديالي بيان في ترافايي ومحطوط هنا الوسط. دابا شنو غادي يبقى ليا ندير؟ تو سامبلومون انا بغيت حتى هاد لاريير بلون عاجبني، دونك غناخد ان ريكتانغل تو سامبلومون، اي غادي نجي نديسيني هاد الريكتانغل ديالي كوم سا. غادي نحاول الينيي شويه باسكو زقلتو. تري بيان. دونك اي غادي ناخد له لا كولور، دونك عاوتاني اي نسرق هاد لا كولور داريير بلون، غادي ننزلو لتحت، غادي نديرلو بعدا كونترول اكس باش نكوبيه، وغادي نجي نديرلو ان نوفو كالك. دونك نوفو كالك ونديرلو نسميه بي جي جونغ باك جراوند، اي كونترول اف. فوالا الباك جراوند ديالي كاين هنا، غادي ننزلو تحت منهم كلهم ايسي باش يكون تحت منهم. اي فوالا لو لوغو ديالي موجود. بقى ليا غير نحيد القفل من هذا، جو كليك دوسو اي جو لو سوبريم. وي دابا عندي لو لوغو ديالي مزيان اللي غادي نقدر نمشي نانيميه sur After Effects. Je continue. Maintenant, on a l'exportation. Donc, je vais faire fichier, enregistrer sous, ou le save as. Et غادي ننزل un dossier. أنا عندي واحد le dossier في البيرو. غادي نمشي ليه. Et je vais le poser ici. غادي نسميه logo. Lug. Entre parenthèses. غادي نسميه layers. Calque. Voilà, genre هذا le logo بلي كالك ديالو. Je fais enregistrer. إلا كان عندنا لي كالك بحال هكا ça passe crème. Donc نمشيو دابا sur After Effects ونشوفو comment ça se passe la suite. Ok, d'abord on a After Effects, je vais commencer. غادي نديرو un nouveau projet. Et bien sûr غادي ننزلو la forme اللي بغينا حنا. Clic droit, nouvelle composition. Et غادي ننزلو la forme اللي بغينا نخدمو عليها. انا جينيرالمون غادي نخدم غير HD الفورما HD اللي هو 720. Donc je fais في هاد preset ولا هاد paramètre prédéfini. غادي نمشي نعزل HDV HDTV 720 25 images par seconde. 720 هي HD 25 images par seconde. bien sûr بالنسبه للناس اللي عارفينها، ما عارفينهاش vous pouvez me laisser des commentaires comme ça نقدر نشرحها لكم ابري اللي عنده مشكل في هذه الناحيه هذه، حيت كاين 30 كاين 25 كاين 24 كاين 60 كاين 50 ainsi de suite. pour l'instant حنايا في المغرب on va travailler avec 25 images par seconde. excellent. دونك هي 1280 على 720 لا طاي ديال ليماج ديالنا 25 ايماج بار سكوند. اي بالنسبه لانيماسيون ديالنا 10 سكوند كافياني غادي نخدم فيها. بيان سور هنا في البدو كتعزلوا لا ديوري ديالكم اللي بغيتو تخدموا بها، مي يمكن لكم تبدلوها فوق ما بغيتو. انا كتبان لي بان 10 سكوند كافياني. اغير بلون ديما في لا فيديو نديرو نوار، ومن بعد عاد كنزيدو حنا لاغير بلون اللي بغينا الا كنا محتاجينو بحال اللي غادي ندير دابا. دونك جو في فير اوكي. تري بيان. Donc, un l'espace de travail ديالي هو هذا. Je vais l'ajuster. Fit to comp. Très bien. Et maintenant, je vais importer le fichier اللي عندي. Donc, اللي هو هذا. اللي خرجنا قبيله من Illustrator. soit كنهزو ونجليسيه هنا، soit clic droit, importer, file. أنا عزيز عليا tout simplement نجر هذا بحال هكا ونحطو هنا. مي هنا فين خصكم تردوا البال أهم حاجة هي هاد ليطاب هادي. كيعطينا هنا نعزلو كيفاش غادي نامبورتيو هادو. الا درنا له فوتيج سيتادير دي فيشي عاديين غادي يجيو كومبريسي، غادي يجينا تصويره وحده ما غاديش يخرجوا لنا لي كالك، ولا نقدروا نعزلوا ان سول كالك شوز وان كالك، وغادي نعزلوا واحد من هذوك لي كالك اللي سميناهم في إليستراتور الا عقلتو. ولكن انا بغيت كاع لي كالك يعني كومبوزيسيون. مي اهم حاجه هي ما نديرش دوكيومون سايز، ندير لاير سايز سيتادير كل كالك غادي يكون بلا طاي ديالو هو، وغادي تنفعنا في الخدمه. Donc je clique sur layer size, composition, layer size et je fais OK. Une fois درنا l'importation غادي نلقاو هنايا لو كالك ديالي. بيان سور انا عندي لا كومبوزيسيون الاولى ديالي هي هادي، عندي لا كومبوزيسيون الثانيه غادي ندير عليها دوبل كليك اي غادي تفتح عندي هنايا. كيسكو جو في فير؟ انا غادي نسيباري لاريير بلون على هادي. دونك جو كليك في لاريير بلون
كونترول اكس، ارجع للكومبوزيسيون نيميرو 1 وندير هنا كونترول في. فوالا عندي لاريير بلون ديالي اللي هو كبير شي شويه، غادي نحاول ناجوستيه، ماشي ضروري يكون اكزاكت، غير خصو يعمر لينا ليسباس كله. فوالا دونك دابا اجوستيس لاريير بلون ديالي اي غادي نرجع لهنا. فوالا هنا عندي الباك جراوند و لا كومبوزيسيون ديالي هي هادي. في لا كومبوزيسيون نيميرو 1 غادي نحط اوسي لو لوغو ديالي اللي هو هذا، ونحطو في سونتر. تري بيان، غادي نحاول نسونطريه باش يوقف في لا طاي اللي عجبتني ابوبخي سا. اي فوالا دونك دابا عندي لو لوغو ديالي بلوس لاغيغ بلون، وفي وسط من هاد لو لوغو سي جو في دوبل كليك كندخل لهاد الثانيه، غادي نبداو لانيماسيون ديالنا ديال لو لوغو ديالنا ايسي في هاد ليسباس دو ترافاي هنايا. غادي نحاول نزرب شي شويه. دونك انا عزيز عليا نبدا من 1 سكوند، غادي نجي لهاد بي الاولى، جو كليك سور بي في الكلافي بوغ باش تبان لي بوزيسيون، وكنزيد شيفت تي ديما في لوبسيون الثانيه كنزيدو شيفت باش ناجوتي لوباسيتي. دونك غادي ناكتيفيهم بجوج. وانا عزيز عليا ديما كندير البوان دونطري بوان سورتي عاد كنبدا لانيماسيون، سادير كنشعل هنايا. غادي نمشي انا ديما كنمشي بدي دومي سكوند في كيلكوز انيماسيون اون فادير ديال لي لوغو، انا عاود نشعلهم من هنا. لقاش الا كليكيت ايسي غادي نطفي المكانات، دونك غتمشي لانيماسيون غنشعلهم من هنا. تري بيان، دونك اون فوا شعلتهم بجوج دابا عندي البوان دونطري بوان سورتي، غير باش يبقى عاقل ليا على البلاصه الاخيره ديالو. غنرجع دابا لو ديبي وغادي نقول ليه شنو بغيت يكون. بغيت اسيدي لوباسيتي هاد لا بوزيسيون تكون نازله هكا، شيفت بلس الكلافي ديالي، ولوباسيتي تكون 0%. فوالا لوباسيتي 0%، غتعطيني اون انيماسيون بحال هكا. تري بيان، شنو بقى لي ندير؟ نسيليكسيونيهم بربعه باش نرد لانيماسيون بلو ليس. نشرحها لكم في فيديو اخرى، مي بوغ لانستون نتوما ما عليكم الا تكليكيو على اف 9 باش كتولي لانيماسيون ليس. اللي عنده الماك يدير اف ان اف 9، واللي عنده بي سي ما بغاش تخدم له اف 9 بوحدها حتى هو يدير اف ان اف 9. تري بيان، دونك تي جو في اسباس كتلاحظوا بان لانيماسيون كتولي بلو ليس. تري بيان، اون فوا درنا هادي غادي ندوز دابا لهاد الدائره هادي. هاد الدائره هادي غادي ناكتيفي فيها انا لا روتاسيون 3 دي، سيتادير غادي نشعل هاد لوبسيون الثالثه اللي هي 3 دي، ها هو كوب 3 دي. غادي نردو ان كالك 3 دي، وغادي نجي غادي نبرك على ار اللي هي روتاسيون، شيفت تي اللي هي اوباسيتي. سا مارش، وغادي نبغي نخدم انا غير بايكغيك، سيتادير هاد لا روتاسيون لهاد الاتجاه هذا. مي قبل ما ندير الروتاسيون غادي نمشي نهز لوتي بوان دونكراج لو سونتر دو روتاسيون هذا، وغادي نحطو في هاد لومبلاسمون هذا ايسي باش تكون لا روتاسيون من هاد المنطقه هادي. غنرجع لوتي سيليكسيون ديالي اي جو كونتينيو. اون فوا وقفت هنايا غادي نعزل انا في لا فان ديال البي، بغيت هنا تبدا هادي، مي ما بغيتش يبقى محلول هادشي كامل. دونك غادي ناكتيفي اوباسيتي والايكغيك، وغادي نكليكي على الكالك. سي جو كليك سور او كيبقاو يبانو غير لي زوبسيون اللي ماكتيفين. عاوتاني او، فوالا كيبقاو يبانو غير لي زوبسيون اللي ماكتيفين. دونك انا شعلتهم هنا، غادي نمشي حتى ل 2 سكوند عاوتاني، وغادي نعاود نشعلهم من هاد النقطه هادي. عاد غادي نرجع للبدو اي جو موديفي هاد لي بروميي بوين. دونك كيس كو جو فو فير؟ بغيت انا في البدو اسيدي تكون لا روتاسيون ناقص 90 تقريبا باش تخبع مور البي، هي ناقص 98. اي هنايا صفر في لوباسيتي، زيرو اونتري. دونك او ديبي و اوتوماتيكمون في لافان راه بقى عاقل لينا على داكشي اللي درنا في البدو، دونك راه مزيان. سي جو في اسباس تراك تراك اكسيلون، وما ننساش نديرلهم حتى هما اف 9. تري بيان، جو كونتينيو. اون فوا وصلت لهنا دابا غادي نخدم على هاد ال هادي. دونك هاد ال انا بغيتها هي وهاد الخط الاول ديال البي ينزلوا دقه واحده. دونك غادي نجي نوقف اون سكوند فين بدا الخط ديال البي حتى ال، غنكليكي على بي شيفت تي وناكتيفيهم بجوج، وبغيتهم يساليو في نفس البلاصه ايسي. دونك هنايا نعاود نشعلهم بجوج، غادي نرجع للديبي اي غادي ندير البوزيسيون بغيتها تكون طالعه شي شويه الفوق، موركين على شيفت باش تطلع مزيان، اي اوباسيتي 0%. دونك وندير لها اف 9 ما تنساوش. اوبس، كونترول زد اف 9. شوف دابا تراك تراك اكسيلون. دونك اون فوا دارو بحال هكاك، دابا بغيت فاش تخرج للبي، بغيت دابا هاد الاو تبان. دونك في هاد اللحظه هادي امشي للاو بلوغ، وهاد الاو هادي غادي ندير لها غير انيماسيون سهله نتاع انها تبان من والو، سيتادير اس بور ايشيل، شيفت تي بور اوباسيتي. غادي نشعل ايشيل اي اوباسيتي، غادي نمشي بالنصف الثانيه بحال ديما، غادي نعاود نشعلهم ايسي، غادي نرجع للنقطه الاولى وغادي نقول لها بغيت انا ليشيل يكون صغير ولوباسيتي 0%، وندير اف 9 ما تنساوش. شوف غادي دير تاك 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 اكسيلون.
اون فوا خرجت هاد الاو بغيت دابا انيمي جي ولا جي بلوتو غادي نعاود نغونوميها جو كليك سور اونتري وغادي نسميها جي. تري بيان. دونك هاد جي هادي غادي ندير فيها واحد لانيماسيون ساهله غادي نتراسي فيها ان ديسان لانه انا بغيتها ترسم بحال هكا بوحدها. دونك خصني نكليكي ضروري عليها نمشي لا بلوم ونتراسي لو شومان ديالي. لو شومان ديالي غادي يكون من هنا حتى لهنا. حاولوا يكون تراسي واحد. دابا الا مشيت رجعت لهنا او تزقلت ومشيت كليكيت هنا في الوسط الا جيت نكمل ما غاديش يكمل وهذا غلط ما بغيناش. حنا بغينا يكون كامل. دونك كونترول زد كونترول زد اي بغيت يوصل حتى لهنا ننزل حتى لهنا حتى لهنا. التراسي ماشي ضروري يكون واعر خصو غير يكون غادي تقريبا في السونتر ديال لو ديسان ديالنا حتى لهنا ويسالي هنا. اكسلون. دونك دابا عندنا لو شومان اللي غادي يتبعوا ليفي ديالنا. شنو هو هاد ليفي اللي غادي نديرو؟ تو سامبلومون كنكليكيو على الجي كنمشيو لافي كنمشيو جينيريت ولا جينيراسيون وكنمشيو ستروك اللي عنده بالفرونسي تري افي تري. هاد ليفي تري كيخرج لينا هنايا كنعزلو لو ماسك ديالنا اللي بغينا يتانيما وكنجيو لهنا كولور. انا الكولور غادي نخلي البيض حيت كتبان مزيان. غادي نجي موراها البروش سايز لا طاي ديال البروش وغادي نحاول نكبرها حتى تغطي ليا على كاع دوك المعلومات ديال الجي. صا مارش تري بيان. دونك دابا كاع المعلومات مغطين. كون كان عندي شي مشكل راه يمكن لي نموديفي كل نقطه باش نحاول نغطي على كاع المعلومات. دونك انا كنظن بان هكا سي با مال. دابا ندير لانيماسيون ديالي في هاد اللحظه فين تسالات الاو غادي ناكتيفي اند باش تعرفوا شنو كدير اند قبل ما ناكتيفيها. الا نقصتها كيتنقص داك الشومان ديالي كيتبع داك الطريق والا زدتها كيمشي مع الشومان. نفس الحاجه بالنسبه للستارت راه كتمشي غير بالمقلوب. انا اند غادي نردها 0%. اند اللي عنده بالفرونسي يلقى عنده فان ياكتيفي المكانه. والا بغيتي تشوفها حتى عندك هنا الا عقلتو اي حاجه ماكتيفيا كنكليكي على الكالك ديالها وتندير او كيبانوا لي النقاط. تري بيان. دونك في البدو بغيتها تكون 0% هنا اكتيفيتها وغادي نقولوا حد 3 سكوند. نزيد نطولها شويه انا اكثر من 3 سكوند حيت طويل فيها هذا الخط هذا وغادي نردها 100%. اكسلون. اون فوا درت لانيماسيون ديالي كنكليكي هنا وكنرد افيشي الاوريجينال ريفيل اوريجينال سايز وغادي ندير F9 ما تنساوهاش. فوالا. دونك لانيماسيون ديالي هي هادي. اكسلون. غنزيد نتقل شويه هادي غادي نبعدها بحال هكا. شوف اكسلون. اون فوا وصلت شنو هو الهدف ديالي دابا هو فاش يتلاقى هذا مع هذا بغيت الضو يشعل سيتادير اللوغو في البدو يكون بيض والاريير بلون كحل ومنين هذا يدخل في هذا هكا تولي اللوغو هو اللي كحل والاريير بلون هو اللي بيض. وهاد العمليه غادي نديروها في لا كومبوزيسيون فينال ديالنا ايسي. دونك كومون اون فا فير بور فير سا لانيماسيون بيان سور راها كاينه هنا. كيفاش غادي نديرو لها؟ غادي نبداو بالاريير بلون ديالنا. نبداو بالاريير بلون ديالنا. دونك الاريير بلون فوقاش خصو يتبدل؟ خاصو يتبدل فاش هذا يقيس هنا. دونك اون فوا يقيس هنايا الاريير بلون غادي نشدوه هنا من الجنب وغادي نكراطيوه باش يولي بحال هكا. دونك باش في البدو يكون كحل فاش يقيس يولي بيض. تري بيان. دونك نيشان بلا انيماسيون بلا والو. بقى لي غير واحد الحاجه نسيتها. غنرجع للوغو ديالي غادي نكليكي على هاد الاو هادي وبغيت في هاد اللحظه فاش هاد الجي تقيسو بغيت هاد الاو هادي يطلع غير واحد شي شويه. غادي نكليكي عليها ندير شيفت بي باش نزيد بوزيسيون اكتيفي لا بوزيسيون. غادي نقول له في هاد اللحظه يبقى تما وغير شويه موراها واحد 3 ديال الضريبات بغيتو يطلع واحد شويه للفوق بحال هكا. تري بيان. باش تبان هاد لانيماسيون ديال تاك شوف تاك ونديرو لها F9. شوف سوبر. دونك دابا الا رجعت لهنا لا كومبوزيسيون ديالي غادي نلقى لانيماسيون بحال هكا. اكسلون. دابا بقى ليا غير الكولور ديال هادي بغيتو يكون هنا في الابيض باش يبان مزيان. كيفاش نديرو؟ غادي نكليكي على الكولور ديالي وغادي نمشي لا فونيتر ديال لي زيفي اللي عندي هنا. اللي ما لقاش هاد لا فونيتر ديال لي زيفي يمشي لويندوز ولا فونيتر ويقلب على افي اي بريسيتس ولا افي بريديفيني. غادي نقلب على واحد ليفي اللي انا بالانجليزيه عندي سميتو فيل وانتم بالفرونسي غادي تقلبوا على غومبليغ. الا عندكم بالفرونسي غومبليغ سا مارش. انا غادي نكتب فيل ها هو. هاد الكولور فيل هو غومبليساج غادي نحطو فوق من البلوغ ديالي وغادي انيميه. غادي نجي لحد البلاصه بالضبط اللي فيها الشونجمون. هاد البلاصه اللي فيها الشونجمون غادي نرجع بريفيو
نرجع خطوه واحده الى الوراء اللي هي كنترول فلاش دغوات او فلاش غوش باش كنتحرك التصويره بالتصويره. لي فلاش هما الاسهم في الكلافي. خطوه الى الوراء في هذه اللحظه اكتيفي لا كولور ديال فيل وغادي نقول ليها تكون بيضاء، وغادي نزيد خطوه واحده الى الامام. نقدر ندير هذه طاك في اللحظه فاش تبدل كلشي، وغادي نمشي نبدل الكولور وهو غادي يعقل اوتوماتيكمون على الكولور فاش تشونجا. هنا كحل غادي للكري. دونك الا بركت على هذا ودرت او باش يبان لكم النقاط غادي تبان لك بان كان بيض هنا ولا كحل. ها هي انا كيبين بيض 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 انسي دو سويت ولا نوار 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 نوار. دونك اي لانيماسيون ديالنا سالات غادي تعطينا هكا. اكسلون. دونك لانيماسيون ديالي me plaît bien. غادي ندوز دابا ليكسبورتاسيون. ليكسبورتاسيون انا بغيت نكسبورتي 6 ديال الثواني. نقدر نعزل هذه شحال بغيت نكسبورتي، مي انا تتبان لي بان هاد الانيماسيون بركه 6 ثواني كافياني. ما تزقلوهاش مع هذه اللي الفوق. هذه راه هي باش كنزوميو ليسباس دو طرافاي. كنجي الفوق كومبوزيسيون اجوتي على فيل داتوند روندو. هادو سو سون دي زيكسبورتاسيون قدام. غادي نخدم بهاد الاخرى. دونك كنكليكي على هاد الاولى. هذه غير باش كنشوف لي زانفورماسيون ديالي واش كلشي مزيان. جو في اوكي. الثانيه جو شوازي الفورما اللي بغيت. انا بغيتها فورما كويك تايم صا مارش باش نقدر تبقى بلا كاليتي ديالها. وفي الفورما هي اوبسيون نخلي انيماسيون باش تبقى بلان كاليتي ديالها. الا كنتو بغيتو تاكسبورتيوها ديروا لها ام بي 4 ولا اي حاجه نتوما. الا كنتو بغيتو تبارطاجيوها بيناتكم. اي بالنسبه لو سون راه كيتيكتي اوتوماتيكمون الا كان لو سون كاين كيخليه. الا ما كان طافي ما كيخليه. سينو يمكن لكم نتوما تطفيوه وتشعلوه من هنا. جو في اوكي. كنكليكي على الثالثه كنسمي غادي نحطها انا في بيرو ولا بليتو في لو دوسي ديالنا. غادي نحطها في وسط هذا وغادي نسميوها فيديو لوغ ان. ça marche. دونك هي هادي ندير enregistrer et la dernière chose كنكليكي على rendu et voilà la vidéo ديالنا كتخرج بحال هكا. اوكي لي ستاجير لو تي بي ديالنا ديال اليوم تسالى. ترقبوا لي تي بي ديالنا جايين. نتمنى انه يكون عجبكم. بون جورني تهلاو في راسكم. على بروشين فيديو. يو